شو حبيبي؟ حبيبي كنت نايمة. وريتك كنت نايمة؟ هلا بس ثانية نمتي؟ نمتي هلا ما صار لي 5 دقايق تاركيك. والله كنت نايمة على صدر ماميتو، كنت تلعب بشعراتي. ايه. طوش راسنا بده ياكل، طوش راسنا بده ياكل من هيدي البونبون. ايه هلا عم بتحط لكم. ايه بس في شتي. شو؟ في شتي بعد برا. ايه انا طلع اياها. اتحدى بيك كل الوجود. بخسر. لعنيعك. والله انا بخسر. شو حبيبي؟ لا احسن مخسر. ايه بعرف. خسر واحد مثلك مخسر، خسر راسك الله يمسخك. الله يمسخك. يا حبيبي الله يمسخني؟ ليش عم تحكي معك كل حيوان؟ عن جد ولا عم تمزح؟ لا عن جد والله. الله يمسخني؟ لا. شو؟ وانت عن جد ولا مزح؟ انا حبيبي ربيع. حبيبي ربيع. أبر حسين. هلا بقول لك اياه، ابعد يا حيوان. لا ابعد عن حسين، بعد عنه ولا ولا حبيبي. هدي هدي احكي مع ماما بدي. هلا هلا بطلع لكم البونبون. يلا حبيبي يلا انا بستناكي. ليه انا بدافع على حسين. وجع يخلع نيعي. لا خليته في جيبه طلع لي. ما تحركي حسين تمرضي. بتموت. يلا صاحبتي يلا. حياتي. خلنا مو طعمة. حياتي لنوال. ما تاكل بونبون لو وسيمة حبيبي. ما تاكله. بيزيدك 2 كيلو اليوم. كاستر اكلت حبيبي، انا وياك اكلنا كاستر. انا جاني كاستر. لا ما تاكل حبيبي. والله العظيم بتلاقي نفسك زايد كيلو. زي الضحك واللعب. اكلت بس حياتي من بابا غنوج اللي بعتته. اي منيح. حلو. ليه باش تغدينا احنا وبطاطا بس ما بيسمن هاد؟ ها؟ ما بيسمن؟ بيسمن في طحينه بس مش الحال ما بتخاف. وبعتوا لكم فاصوليا؟ لا شبه ماما. وين شفتها؟ هيك كمان قاعدة على طرف. ها؟ قاعدة على طرف الكرسي. ما بقى شيء ادم البنات. عم تعمل لك هيك شبه. شافك عم تعمل لك. نور نور احد احد. نور ويت. داكشي كيصفر ممكن له. قالت لي هو عادي. قال لك لا قال لك غبية انت. يحيى مجنونة. علاش؟ مستحيل. مستحيل. مش من ناحية. لا لا لا. شنو من ناحية؟ وحدة ما عرفت تودع هذيك. تيحي مثل ديك المرة. ولقات الناس وحنا اشنو؟ طراطير. شنو؟ انا الموضوع كيهمني بزاف. قالت هنا ولهي. شكون قال؟ شكون اللي قال؟ يا الحسين يطلع البر. تعي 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 حسين، تعي لقلك، تعي ماما. ما بدها. اسمع اسمعي ماما. ما بدها. تنادي احكي مع سامي. ها؟ تنادي احكي مع سامي. ما بدها تحكي. ما بدها، سمعت؟ سمعتي؟ شو بالغصب قالت لك؟ حل عنه احد قالت لك. قول قولي قول لحسن يطلع. طلع طلع. رورو. سمعتيني؟ شكون قال لك انت هنا اخرى؟ متاكدين؟ انتوا comment هي ما غاديش لاش حاجة غادي تقول انا ها اللي كاين ها اللي كاين. Je sais pas. C'est claro. 100%. شوفي. قالت مين قال لك ان نطروها بالنطار وهيك وهيك. ربيع طلع اعطيك البونبون. طلع كمان البونبون. اللفت كله طالع يعطيكم البونبون، طلع طلع خذ بونبون. عم ما بعرف قالت لي ربيع اطلع خذ البونبون. لانهم كلهم طلعوا. كلهم طلعوا حياتي لبرا. يلا يلا حياتي كلهم طلعوا. يعني هلا بس اسكر ربيع. بس اسكر ربيع. رايقة رايقة. كثير شتاء. لا تطلعوا، انزلوا. نزلوا، مطر كثير ما بدهم يطلعوا. بكره بيطلع، بكره بياكلوا. هيطلع يطلب شرفك ما يطلع بس سقعة. ما فوتناهم. ايه؟ فوتناهم. شو؟ طلع ربيع؟ فوتناهم ليك واقف هون. يا الله. شو هاي؟ خلعتنا. ركض ركض بس. ليه بتحكي هيك مثلا؟ ها؟ أمي حسين. شو بها؟ خرعتني، افتكرت في حد مات في اللفت. لا حياتي هيك. هذا صوتها. حبيني حبيني. اكيد حياتي. شو قلنا؟ انا متأكد احيانا بكون دب بس بموت عليك. دبدوبي. دبدوبي. دبدوبي الزعلان. مو زعلان حياتي، معناتي عنده صبر. هذا حياتي اللي صاير دبدوبك. أنا ما بقى عندي صبر. بابا بشرفك تعا. ايه حبيبي. بدي يا حبيبي. شو رح تعملي؟ شو رح تعملي؟ فهمون مزيان. مزيان. شو حبيبي؟ شو بدك تعملي؟ شو بدك تعملي؟ بدي اروح البس بيجاما. بروح البس بيجاما. غسل وشي. وسيمة منا هون. مو هون. يلا جاي. طلعوا على الجردان. فاتوا فاتوا. تلبسي بيجاما وتغسلي وجهك شو؟ وجي يقول لك bonne nuit حياتي. ضل حبك ها؟ رح ضل حبك. رح تضل تحبني؟ وأنا كمان رح ضل أحبك. شوفي حياتي. شوفي. شو؟ شوفي. ما في شيء. وين؟ وين صفنت؟ مو صفنان حبيبي، صفنان فيكي. شو عندكم بكرة؟ sport و danse مع سورينا. زينا. تكون رجعتي انت. على الساعة 4 بكون رجعت. بس ما راح احضر sport عندنا بكرة. أكثر من ساعتين ثلاثة ما حتروحي. بس يعني طالعين الساعة 11، يعني sport 11:30. يلا حياتي. شو